اليوم راح اصور وياكم تمرين تقدرون تسووه بالبيت، تقدرون تسوون بالجيم، بالحديقة، اذا كنتم مسافرين بدول ثانية اللي هي عندهم باركات. يحتاج الى تخم او كرسي مثل هذا. هذا التمرين يفيد البطن بشكل مو طبيعي، ويفيد همين المؤخرة، لأنه كل ما ترفعون جسمكم راح تسوون squeeze على المؤخرة اللي هو شدها، على مود اللي عنده ترهل يعني يروح من عند هذا الموضوع، والبطن نفس الشيء. التمرين حيكون كالتالي: تجون هيك تحطون رجلكم، وبعدين ايديكم لازم تكون هنا، تبدون كل مرة ترفعون نفسكم تشدون على المؤخرة، ترجعون نفس الشيء على البطن، تظلون شادين على البطن، هيك تظلون تسوون لمدة حوالي 10 مرات، كل يعني 40 مرة، كل مرة 10 مرات، إلى حد أن توصلون المرحلة تسوون كل مرة 15 مرة، 4 مرات، مرة واحدة بالأسبوع. تجون تسوون هيك ترجعون، هيك ترجعون.